السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير يا ربي. اليوم ان شاء الله vlog جديد ونهار جديد. نضرب بكم دويره معايا في شوارع برشلونة في اسبانيا وتشوفوا الحالة كيفاش. اليوم الحال ما شاء الله، ما كانت سخانه بزاف، ما كان الحال bien ما شاء الله، عجبني. كانت البرودة النسمه هذيك. اسبانيا عجبتني بزاف، عجبني البنيان تاعها، عجبني الطرقان تاعها، ما مناسها، ما شاء الله عجبوني. ما لقينا حتى problème هنا الحمد لله، كلش كاين، كلش قدامك، سواء transport ولا المترو، transport بصفة عامة. même ناس هاي كاين اللي يهضروا l'anglais، l'anglais راك l'anglais راكم عارفين international كاع يهضروها، malgré ما تهضريش سبليونيه تقدري تسلكي راسك. كاين ناس يهضروا الانجليز، يهضروا الانجليزية. عجبتني نقية، طرقانها شحال عراض ما شاء الله. والآن خليكم تكملوا معي الفيديو، وما تنساوش ديروا لي subscribe وديروا لي like وتفعلوا الجرس، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي ان شاء الله. فرجة ممتعة، bye bye، بسلامة.